السلام عليكم وحياكم الله. اليوم 7/11 يوم الجمعة. الحجية اللي البارحة طلعت ويانا وناشدنا لها على مود هذا بيتها اللي قدامكم، وقلنا بيتهم طايح عليهم ومفلش. الحمد لله والشكر، بنفس اليوم حصلنا لهم قطعة أرض 75 100 متر هالحدود هاي، وفاعل خير جزاه الله خير الجزاء، قال قد تكاليف البناء كلها متكفل بيها، جزاه الله خير والله يوفقه ان شاء الله. وان شاء الله عن قريب، ان شاء الله احنا بخدمتكم، وان شاء الله عن قريب راح يصير لكم بيت اللي تحلمون به. الله يعطيكم عمي، الله يعطيكم يا الله. بخدمتكم احنا. والله. هاي الناس تريد بس دعواتكم. الله يعطيكم يا عم، الله يعطيكم. والله البيت طايح وانا سنخاب يا المطر طيح بين البيت والنار. لا ان شاء الله قبل المطر راح ينبني بيتكم. الله يعطيك عمي. بخدمتكم. اي والله الله يعطيك. لانه انا هذا البطل ايش قال لي؟ انت ايش قلت لي؟ قلت له اهم شيء شو تريد؟ ميت. قال اهم شيء نريد بيت. ان شاء الله. ان شاء الله. اهل الخير ما يقصرون استاذ مهند. إن شاء الله. كل الشكر للاخ اللي ما قبل يذكر اسمه. اي والله. احنا حاليا بمحافظة كربلاء. اهل كربلاء يعني كل محافظاتنا اللي نروح لها ما حد يقصر، متبرعيننا ما يقصرون، ربي يحفظكم ويوفقكم. ان شاء الله نسوي بيت يليق بهاي العائلة ان شاء الله. ويليق حيل بهم الله. كايتام. حيل الله. حيل واحنا الله. خدام، انا ومهند مجرد حلقة وصل بين هاي الناس والمتبرعين، وكل مكان وكل منطقة تناشدونا وتخابرونا نجيكم باي وقت وباي ساعة. ربي يحفظ ويوفق كل متبرعينا، وهاي العالم احنا بسببهم رب العالمين يقضي حوائجنا، يحفظنا، يرزقنا، فنسال رب العالمين يديم هاي النعمة علينا ببركة محمد وال محمد. نبقى نحتاج تاثيث البيت، اكيد. ترتيب البيت، اللي يحب يساهم باب المساهمة بعد عنوان واضح، كربلاء حي النضال يم المقلع بالضبط. بشروا بشروا. ونقول يا الله وان شاء الله خير. يعطيكم ان شاء الله، ان شاء الله. جزاه الله خير الشخص اللي تبرع، هنا راح يكون بناهم. هنا ان شاء الله باكر راح يطلع الشفل، راح يرتب القاع لهم، ومن وراء عقب باكر ان شاء الله راح نبلش بالبناء. يا الله.